صاحب الحساب على انه يدخل في مجموعة ديال المسائل اللي هي قانونية خارجه على الاطار اللي هو كان تيتمنى على انه يديرو. Pardon, pardon. لذلك منين تبغيو تجمعوا الناس او ديروا الخير، premièrement il faut pas le faire sur internet. ثانيا من تبغيو ديروه ديروه ما بينكم وما بين هذا السيد هذا، يعني الا درتو les appels à dons كتسمى بحال راكم كتخالفوا هذه المسالة هذه اللي هي le fait ديال vous n'avez pas le droit على انكم تجمعوا الفلوس باسم شي حاجة او باسم شي واحد وتعطيو هاد الفلوس هذه. جينا ال giveaway، كيصيفطوا ليا ولاو شي وحدين عفاك زيدنا وضيفنا وغنعطيوك كذا ما كذا د الاورو كذا ما كذا د الدولار عفاك parce que عندك نص مليون مشارك دير فعلتك et cetera. Je suis clair et net par rapport à ça. Un produit اللي ما كنعرفوش و un produit اللي ما جربتوش و un produit اللي ما لبستوش و un produit اللي ما عرفتش شنو المكونات ديالو، je ne peux pas le conseiller à qui que ce soit. ما كيمكن لي انني ننصح به اي وجه كان او لاي انسان هذا ال produit هذا. الحاجة الثانيه، بزاف ديال الناس تيجيو يقولوا لي عفاك لا فين صوبتي سنانك، فين صوبتي رجليك، فين صوبتي راسك، فين صوبتي عينيك، فين صوبتي كذا ما كذا. Je ne peux pas vous dire فين درت هاد القضية او لا ما درتش هاد القضية هادي tant que انني ما متاكدش من شي حاجة اللي هي sûre. تجيني رسائل من عند ناس اللي كتقول لي بان كاينين شي ناس كيهددوني بتصاوري وكاينين شي ناس اللي كيهددوني بشي des messages ديالي اولا كيهددوني بشي حاجة اللي عندها علاقة بيا وانا خايف لي يشوهوني. هي انني هاد الناس هادو لا مشاو بارطاجاو تصاوري وفعلوا لي وترك لي يوقع لي ما وقع لك وغيوقع لي ما يدار لك et cetera et cetera. جميل. باش كنت كنتقبل الكره بزاف ديال الحوايج ما يكونوش، ولكن ما كيعجبنيش نقول هذا الكونون، ما كنحملش نجبدها في ال discours ديالي لان شيئا مضى. انما اليوم خصكم تعرفوا بانني اي انسان خدا شي حاجة ديالي، كلمتي، هضرتي، تصويرتي، كتابي ديالي، وجيت بوستيتها بدون معرفة ديالك وبدون موافقة ديالك وبدون علم ديالك، هي مسألة قانونية. الحقش ما عندكش الحق، ما عندكش الحق على انك تاخد شي حاجة ديالي وتحطها بسميتك، لا لدواعي التشهير ولا لدواعي الاشهار بدون علمك ولا بداوي كذا ولا لداوي كذا، لان هذه المسالة هذه ولات دابا والحمد لله مسالة اللي كيعاقب عليها القانون. لحقاش ما عندكش الحق على انك تشهر بيا، وراكم شفتوا. العصابة المشهورة اللي كانت تشهر بينا وكتشهر بزاف ديال الناس. هادي مسالة ديروها في بالكم. mais قبل باش ما نوصلوش للكون، منين نكون الله يجازيكم بخير كنتكلم يا في كاميرا يا مع حباب يا مع صحاب يا مع عائلة من غير الوالدين، il faut que je fasse attention ديال شنو كنقول وشنو كنوري، لحقاش كلنا خطائين. ما كاينش شي واحد بنو ادم اللي كياكل وحاشاكم حاشا وجهكم تيمشي يبعر وما كيديرش الغلط، حتى واحد. كلنا خطائين. واللي كيدعي العفة وكيدعى النبوة وكيدعى البراءة فهو ليس منا، لان ما كاينش شي انسان بريء على وجه الارض. كلنا خطائين، كلنا كنغلطوا. من الصفر للخضر، من الغليظ للرقيق، من كلنا كنغلطوا. ديروا هادي في بالكم، وهادي مسالة بغيتكم تدخلوا فيها للراس. لا غادي نشوه وانا هادشي بزاف وغادي نولي مشوهة اللعبة. كلنا كنغلطوا، ما كاينش شي واحد فينا ما كيغلطش. انما شنو الفرق ما بين اللي كيغلط واللي كيغلط؟ هي انني غلطت مرة وجوج، ما نزيدش الثالثة، ما نزيدش الرابعة، الخامسة كتولي شوية باسله. غلطت مرة، غلطت جوج، نتعلم نضرب الطم ونزيد القدام. اما تقول لي علاش وانتم ما تتحشموش وانتم تتبوستي وانت ما كانش خصك دير وانت ما خصكش تفعل وانت ما خصكش دير، ما كاينش شي واحد على وجه البسيطة او المسطحه او الكره الارضية او الكره الفضائية ولا المجر اللي انسان اللي عمره ما غلط في حياته. كلنا كنغلطوا، كلنا. علاش؟ لاننا ضعفاء. مهما وصلات القوة والجبروت ديالنا، عندنا نقطة ديال غلط. وكنصحكم ب un documentaire entre parenthèses سميتو جيفري ابشتين. جيفري ابشتين في نتفليكس، بالنسبة للناس اللي عندهم نتفليكس. ما كنديرش الاشارة، ما كنديرش ال giveaway ديال نتفليكس، ولا ممكن نديروه حتى في يوتيوب وغادي يمكن له يخرج لكم هاد السمي هادي، جيفري وابشتين. ابشتين غادي نكتبها باش تكونوا عاقلين عليها. Alors, disabilita i commenti, je ne sais pas parce que مازال انا مع la technologie ماشي هو هذاك، mais je me reviens, j'insiste، بغيتكم تشوفوا هذا ال documentaire هذا، بغيتكم تشوفوا ان ما كاينش شي حاجة في الدنيا او لا انسان او لا انسانه في الدنيا تحسب راسها او لا يحسب راسو بانه محمي. ما كاينش، ما كاينش. كيف ما بغي على شانو، ما كاينش شي انسان في الدنيا محمي 100%. وشكون اللي كيطيح؟ وهذه نصيحة واخا ما بغيتش نعطيها، اللي كيطيح هو داك الانسان اللي كيحسب راسو بانه ما تيتقاش. Je ne suis pas touché, je suis intouchable. Merci secret de femme marocaine، كتبتيها mais انا غنعاود نكتبها comme ça. جيفري هنا ابستين. خصني نقلبها peut-être comme ça vous allez la voir mieux. بغيتكم تقلبوا على هذا ال documentaire، كاين في 4 ديال الاجزاء في نتفليكس، كيف ما كاين sur يوتيوب. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش نتفليكس، الحمد لله اللي عنده باب الله يشدها عليه، قلبوا عليها sur يوتيوب. هاد المثال ديال هاد السيد هذا غادي يخليكم تعرفوا بان في الدنيا مهما عليت، فين ما وصلتي. ما بغيتش نعطيكم l'exemple بقارون وبفرعون parce que c'est un peu c'est pas trop geek. بالنسبة للناس اللي تيقول لك هادشي قديم وانت قديم في هاد الافكار هادي، عطيتكم un exemple concret ديال دابا، ديال le fait على انكم غادي تعرفوا بان ما كاينش انسان على وجه البسيطة بدون خطا، معصوم عن الخطا، وانسان على وجه البسيطة اللي محمي 100%. سمحوا لي غادي نقولها، هي مثله مغربية ولاني غادي نقولها لكم باش توصل حسن: كل زبيبه فقاعها عود. كل زبيبه، الزبيب فقاعو عود. واللي فضحتو اليوم واللي شوهتو اليوم، كنا على يقين ان غدا ولا بعدو ولا من ديليه ولا من بعد عام غادي تجي نوبتك. ما كنهضرش معكم بلغه الدين وما كنهضرش معكم بلغه السنه، كنهضر معكم بلغه الاخلاق. لحقاش اللي جينا نهضروا على لغة الدين، هاد le discours او هاد الكلام هذا ما خصناش نهائيا على ان نذكروا عليه، لان اللي تيتستر على مسلم كيتستر عليه ربي سبحانه وتعالى غدا يوم القيامه. بالنسبة للناس اللي كيامنوا بالدين، باش ما نقول لكمش انا ما كنهضر لكمش بمنظور ديني، كنهضر لكم بمنظور اخلاقي. فين بغيتو توصلوا بالشر؟ فين باغيين توصلوا بالشر؟ حتى لين؟ سؤال اللي كيبادر الذهن ديالي chaque jour. تعمينا، كلشي باغي الفلوس، كلشي باغي الشهرة، كلشي باغي الجاه. فين بغيتو توصلوا؟ وكنقولها وكنعاودها، ما كنعني في ال live ديالي حتى واحد، حتى واحد، لان كون كان عندي دابا مشكل مع شي واحد او مع شي وحده غادي نخرج له face. مشى دوك صمد اللي واخا كنتو كتقولوا عليه la langue de pute وما كيهضر ما كيسكتش، دابا وليت كثر. ما عندي مشكل مع حتى شي واحد pour le moment، كنهضر بلغه المطلق، كنهضر بلغه الجمع. شحال ما وصلتي بليارات الدولارات وصلت معاك، تريليونات الدولارات، les xénons de dollars اللي ما كاينينش، يعني البليارات مضروبين في 6. غادي تاكل، غادي تشرب، غادي تبعر، غادي دير جنس اللي كانت عندك قدره دير الجنس، غادي تشري شراوط، غادي تشري طوموبيل، غتشري دار، غتشري جزيره. اش بقى؟ La mort va venir tout ramasser. الموت غادي يجي يجمع كلشي. انا مشيت معاك للمطلق. شريتي 60 sac، شحال من مرة كتهزو السيكان؟ شريتي 100 مكانه، شحال من مرة كدير المكانات؟ 100 bracelet، شحال من مرة كدير les bracelets؟ ولعلمكم حتى بالنسبة للناس اللي مساكن فقراء تحت الله، وكلنا فقراء تحت الله، عمركم ما يغريكم شي واحد ولا شي وحده لابس حوايج زوينين ولا داير مجوهرات ولا داير beaucoup de choses. عمركم ما تغروا، ثقوا بيا. علاش؟ شحال ما شريتي جديد وشحال ما درتي من حاجة اللي هي luxueuse، كيجيك وقت كتمل، كيولي عندك الملل، لان ما كاينش شي حاجة qui te fait plaisir. وهنا كتبدا الطريق ديال الانحراف، والطريق ديال الانحراف اللي هو خارج على اطار المعقول. هنا ولينا كنلاحظوا بان certains milliardaires، billiardaires ولاو كيتشمكروا بميكا، لان وها ما قد تدير فيهم والو. donc خصني نجرب شي حاجة جديده، نتشمكر بميكا ديال واحد مسكين اللي ناعس في الزنقة وما عنده ليه لا حول ليه ولا قوة باش يمكن له يعيش، باش ناخد un nouveau sentiment، احساس جديد، رغم انه احساس خانز انما جديد. ما تغروش، لان كلشي كيتسالى، فلوس، اراضي، جاه، فدان، معارف، بيستونينات، كلشي كيتسالى. شنو اللي ما كيتسالاش؟ هو انت. شنو اللي ما كيتسالاش؟ اخلاقك. شكون اللي ما كيتسالاش وما كيديموداش؟ مبادئك. اللي كيجيو كيقول لك ديك المبادئ زيدها في راسك، ما بقاتش واكله، لا واكله. الحق جاتكم كورونا ما بقاش شي واحد تيتحرك، حمد على بابك تخرج تشرب حتى قهوة اللي كنتي كتشوفها بانها ويلي واش درت كاع، مشينا شربنا قهوة ودخلنا عادي ملال. وسير دابا خرج شرب قهوة فوق ما بغيتي. Pour un sentiment et pour une vie اللي كنتي كتعتبرها بانها normal، اش درت كاع، شربت قهوه، خرجت ضربت الدوره، مشيت تمشيت، مشيت تسخرت، ملال ما كاين ما يدار. ها هو الملال، الحبس ديال الدار اللي ما عندك الحق لا فين تمشي ولا فين تجي. ما تكونوش نتوما اللي كتغيروا، كونوا les prismes او القوالب اللي كتعيش مع التغيير اللي كنعيشوا فيه sans pour autant على انها تكون affectée. كونوا بحال le prisme اللي كياخذ les lumières وكيردها على حسب تكوينه كيفاش كيعكسها للاخر. اما الا كنتو زجاجة تدخلوا الشمس، تدخلوا الشعا، تدخلوا الظلام. جاكم ضو حمر غادي يبقى حمر، جاكم ضو خضر غادي يبقى خضر. وهذه هي اللي ولينا فيه. شنو هي الزجاجه؟ هي la tendance. ودابا كلشي ولا la tendance اللي واعرة هي اننا ولينا كنديرو ال give، لا صافي arrête، il faut que j'arrête avec ال giveaway. La tendance اللي هي الواعره، ولينا كنلبسو جليلبات مطرزين بالكناري. وباش كتحسي براسك كتكوني دايرة جلابه ومطرزه بالكناري وكلشي لابس بحالها، باش كتحسي بنفسك؟ كتحسي بنفسك بانك تابعه ال mode ولا غادا مع ال wave؟ Oui, c'est clair، تابعه ال mode وزايده مع ال wave، انما فين شخصيتك؟ Tu es où en tant que personne؟ فين وجودك؟ فين بصمتك؟ Attention، ما كنعنيش على انني كنقول تمردوا. حنا عايشين في وسط مجتمع وحنا فئة من هذا المجتمع و il faut qu'on vive مع هذا المجتمع، انما ما كيعنيش انني عايش في وسط مجتمع انني تابعه ديال هذا المجتمع نتبعو في ما بغا. Non, il me faut un prisme اللي هو دماغي. والدماغ ماشي بالشهادات، ماشي بالقرايه، الدماغ بالثقافه، الدماغ بالتنوير وليس التطبيع. الحقاش عايشين في وسط الطبيع، متطبعين بكل ما يسود ويروج. علاش؟ باش نتسمى trendy, tendance. Alors que par définition, et désolé de vous interrompre, ou plutôt de vous importuner, le trend, ou tout ce qui est trendy, ne veut pas dire une tendance, ne veut pas dire quelque chose d'inhabituel, ne veut pas dire quelque chose اللي هي عايمة عند الجميع. Même en milieu de mode dans lequel وليت فيه actuellement, en tant qu'étude, quand je parle d'une mode, quand je parle d'un mouvement, fashion way, ما كتعنيش على انني parce que je porte cette gamme اللي مخرجها لي Bottega Veneta ولا اللي مخرجها لي Missoni ولا اللي مخرجها لي Dolce Gabbana ولا Gucci. Non, la mode et the fashion ولا the way, the lifestyle about the way هي انني qu'est-ce que je porte et ça me convient, qu'est-ce que je porte et ça représente ma personnalité. شنو كنلبس و كيعبر على l'inside، على شنو عندي لداخل. C'est ça la mode, c'est ça trendy. C'est ça le fashion way. لذلك عندي تصويرتك عريان، بغيتي تبوستيها بوستيها، ايه بوستيها. عندي تصويرتك وانت ناعس مع مراتك، chose qui ne devrait pas être fait bien évidemment. كنصورش راسي وانا في مواقف اللي ماشي هي هذيك، mais قلت لكم كاين شي واحد اللي كيغلط، كلشي دايز من الغلط، mais وقع الغلط غادي نبوستيها بوستيها، vas-y. كنقول لكم هاد الهضره et j'assume ce que je suis en train de dire.